What is the best practices يعني pour créer يعني أنا مش نحكي كان ديجيتال راه نحكي يعني فريمون هكا ليميت مين ستريم يعني شنو هما لي بيست براكتيسز ولا لي دوز نتاع اش لازمك تعمل pour créer une bonne communauté يعني dans le sens une communauté كيما يلزمها تكون comment la gérer la faire يعني اللي نحكيو عليها يعني consistency والحكايات هذو. هلو المرة هذيك المرة اللي فاتت معنا ان انفيتي اون انفيتي المرة هذه نجم نقولوا اون انفيتي في بالي كلهم يمشيو ان انفيتي دونك ذكرى معنا باش نحكيو على الامبورطونس نتاع الكرياسيون اي لا جيستيون دو كوميونيتي بالنسبة للبراند ولا غيره. هذا السوجي باش يكون نتاعنا اليوم et on va essayer de partager يعني retour d'expérience نتاعنا. دونك ذكرى زميلتي effectivement depuis un certain moment. Bon, moi je ne rajeunis pas. Bon, خدمنا مع بعضنا في période dans une certaine agence qui s'appelait Access to e-business. تبدل اسمها d'ailleurs. سلم على دالي. حتى ما يدي سلام عليه المرة اللي فاتت. Donc, وبعديك on a évolué effectivement بعضنا في plusieurs projets يعني كل واحد مشى ببلاصة. مي قعد عندنا كل المايند سيت كون بارتاج نتاع البارتي هذيك والحاجات هذوما. دونك اليوم علاش باش نحكيو على البارتي كوميونيتي على خاطر effectivement سيتي وقتها دون لو طون ان توكا وحتى توا اقوى. احنا بتكون ايتي ان بو هكا سبريم شويه العهد نتاعنا مي لا بارتي كوميونيتير اي تري امبورطونت بالنسبه للبراند ان توكا ا مون افي يعني ميم سي ما عادش يخدموها برشا قبل مي ذكرى لا كونتينيو اكثر مني انا يمكن في امور مقتنعه اكثر منك حكيت اختينا effectivement حبيت نسألك سؤال يعني من اللي بديتهم ان توكا لي زيكسبيريونس اللي عشتهم يمكن اكثر واحده اللي هكا حسيت فريمون لا بارتي كوميونيتير زادت ستيب للماركه وزادت حسنت في الكوميونيكاسيون نتاعها. Bon, أحسن واحدة, effectivement, c'était, et tu as bien fait de mettre les choses dans le contexte. أحسن واحدة, c'est vrai que c'était à l'époque مع Samsung. D'accord. وقت اللي خدمنا مع بعضنا على الكوميونيتي موبايل. علاش أحسن واحدة بالنسبة لينا؟ على خاطر كيما قلت أنت en fait on met les choses dans les contextes temporels. معناتها عندها 8-9 سنين peut-être. 2012. نذكر الفيديو الأولى ذيك وقتها la première fois que on attaquait iPhone, Samsung attaque iPhone صارت في تونس. En fait, exactement. En fait, ce qui s'est passé, c'est que j'ai évolué au sein d'une marque. Et c'est vrai qu'elle était établie. Samsung, c'est quand même une marque qui est assez lourde. Elle fait plusieurs produits, fait plusieurs entre guillemets innovations. C'était le moment où Samsung صارت une espèce de معناتها استفاقة بالعربية ان ايفاي باللغة العربية والماركة بدات ولات تحب تخدم على بتات حاجات اللي قبل ما كانتش مقتنعة بهم. علاش؟ على خاطر الكونكورنس، على خاطر كيما قلت انت فات كي سي باسي وقتها مازلنا كي خرجنا اول سمارت فون وفلاج شيب الجالاكسي الاولاني اس وبعد الجالاكسي اس 2. داير نحن وقتها سيتي مع الجالاكسي اس 2 entre temps فما دي برودوي موين جام اكسيتيرا مي سي دي سمارت فون. قبل المومون هذاك يافي با دو سمارت فون معناتها يافي تري بو اون فادي يافي تري بو. ذكر ان سامسونج رول سمارت فون حتى كان صغرون قد هكا مش سمارت ياسر مش سمارت اشتغل فيه ايدج ان توكا نتذكر. Donc ce qui s'est passé c'est que Samsung à l'époque donc marque حبت مش تمشي sur le terrain نتاع Apple mais il y avait une concurrence qui était très rude. معناتها الكوميونيتي en tout cas نتاع لي جيك ولا لي انتوزياست نتاع الانوفاسيون كانوا ياسر يمشيو باغ ديفو الايفون. ونحن وقتها سكي سي باسي نحن وقتها مازال وفي سامسونج وقتها en fait il y avait ce challenge de finalement زاد كيف الماركات الاخرين de se positionner. Donc كي نقول ماركه كيما سامسونج سي ماركه جلوبال معناتها فيها
plusieurs policies. D'ailleurs قص عليك juste pour introduire une petite anecdote صارت لي مع سامسونج كيما اللي صارت لي مع بولينا ميم سي ما شابوش لبعض ذاك في 2008 مشيت نخدم في بولينا وافكتيفمون نعمل في اونتروتيان ذاك وقتها فما كريم سياده ديريكتور ماركتينغ سالني خليني تعرف على بولينا قلت معظم وجهي exactement Samsung كيف يعني c'est pas seulement des téléphones فما des banques فما des assurances فما des tracteurs فما يعني de la finance il y a de tout يعني effectivement en fait كي تمشي لكوريا tu te rends compte c'est une nation qui est معناتها نجم تكون بلاد يعني وحدها exactement من البرة صغيرة للكلاس تاع البيبيات للتراكتور لبرشا حاجات دونك سامسونج بهذا كل نحن مراوش ليشيل جلوبال سورتو في بلدان كيفنا نحن لهنا في تونس الماركه جات مؤخر شويه بتاتر معناتها ما عندهاش ياسر موجوده دخلت بالتليفونات يعني كيلكو بار دي امبريمونت سورتو سيتي تلفزيون وي سي فري والفريجيديرات الفريجيديرات فما فريجيديرات صحيح ça faisait très longtemps que الفريجيديرات ça fait très longtemps mais justement sur ce créneau là اللي باش توري فيها l'innovation تاعها c'est bien sûr que معناتها الفير de lance c'était les smartphones ومن بعد السمارت ابلاينسز الكلهم معناتها نحن نذكر في موبايلز دينا بالتليفونات كنذكر وبعد سالناهم شويه على الديجيتال كاميراز وبعد سالناهم على السمارت تي فيز دونك ما خدمناش الكوميونيتي juste على البارتي هذيك mais on a يعني il y avait une extension de toute façon on fait les produits d'ailleurs bon c'est vrai que la partie physique زاد تعاون ساعات يعني اللي حل سامسونج براند شوب وقتها سيتي ان ليو دو رونكونتر يعني وديناها ليو دو رونكونتر استعملناه بور لي لونسمون استعملناه وقتها في الكامباني تري انتريسون وقتها نتاع جيولوكاليزاسيون كيو ار كود في الحانوت والبرا وعباد تبدا تلوج يعني بور العباد سيتي يعني لي زونتوزياست سيتي يعني هما سيتي نوتر بروميير كوميونيتي اللي بنينا عليها توت ان كونسيبت ديغيغ انا ان توكا سكي ما في hyper plaisir dans le temps c'était la campagne نتاع لي توتوريال Et on avait demandé بعد ما لمينا وقتها راهم ساعات نحكي كوميونيتي مش نحكيو الف عباد راهو on était ils étaient je crois هما مازالوا تو بمراولهم وعندهم فازاتهم يعني pour garder le brand dans l'idée يعني c'était une trentaine quarantaine maximum et le nombre de vidéos en 2000 تذكر هذيك 2014 2015 عسيت وقتها فوالا عسيت وعلى يوتيوب يعني كل واحد يعمل في النهار في 10 20 فيديو توتو على tous les téléphones, les appareils photo, c'était pas de la super bonne qualité, mais il y avait l'information et ça, في جمعة ولا جمعتين on avait presque 200 ولا 300 فيديو على شانيل يوتيوب dans le temps. معناتها هذاك الانجاجمون ديالي نحن نسألوا على أول حاجة على شنو اللي يعمل une bonne communauté. فما أنا حسب رأيي في 3 recettes باهيين. Très important ظهر لي. 3 recettes. أشرف معنا تعرفوش أشرف؟ دونك سامحوني جست نقدم لكم أشرف ما كنتش تشوفوه اليوم اللي هو ولا يعاون فينا شويه في الكادراج وفي المونتاج باش يعاونني انا صح دونك voilà c'est Ashraf c'était pour introduire Ashraf en tout cas on avait beaucoup de Ashraf dans la communauté زاد chaque fois تقول Ashraf ثلاثه يدوروا لك ثلاثه وداير نسلم على خالد نسلم على بشير نسلم على شرف الدين نسلم على رياض c'est des personnes avec qui انا exactement وبوك زي احمد بوك كان منهم زاد exactement il y avait beaucoup de monde مشي مره الفواياج عطيني وقت لا تليفون ومصوره ونفي عاوناه باش عمل وقتها البارتي لا مش عاوناه وقتها خذينا كاريمون وقتها في دي باج كري باج لا خذينا وقتها عملنا باج بور باركورير التراجي نتاعو ويزافي ميل اي معليش مشي فرد وهز وقت التليفون ومصوره معه وانا ضغط خاسير الواحد اللي عمل دونك هذيك واحده من الحاجات باش نحكي عليهم دون لي دونك جيست خلينا نعاود نذكر قلت على اشرف باش اشرف تكبتي المومون هذا وطلع لنا واحد من بعد دونك الحاجه الاولانيه سي نحن ان فيت اون ا ريسي ا انتريسي دونك هي الكوميونيتي وين باش تتلم كيبدا فما ان سنتر دانتيري بلوز او موان كومون دونك وقتها اون ريوسي ا موان افوار عباد اللي هما يحسوا رواحهم يبارطاج les expériences نتاعهم يبارطاج كيف لو سافوار نتاعهم oui complètement يبارطاج des informations معناتها الاولاني اللي عنده انفورماسيون سي تري معناتها فالوريزون على الاخر الى بارطاج مع الاخرين دونك ان فيت الحاجه الاولانيه سي كون ا ريوسي غراس زاد فما اون غراند بارتي معناتها بالحق من الحاجات اللي نجمنا نعملوهم سامحني سيتي غراس
les specs dans les produits étaient très bons. Aussi. On avait quelque Dans le chose temps, de- en fait, c'était un truc limite disruptive. voilà معناتها بالحق وقتها الماركه سربت حاجات ياسر باهيين والتوا معناتها ce sont des choses qui sont très innovantes. الحاجه الثانيه اللي عملناها اللي نحن on s'est pas contenté نعاود نحط حاجات dans leur contexte. راهو قبل ما عندناش تيك توك، راهو قبل ما عندناش انستغرام، راهو قبل ما عندناش بون تامبلر ايتترا سيتي او تو ديبي. Mais Tumblr, non, c'était pas. خلقنا بلاصه معناتها si tu te rends compte معناتها on a fait un site qui était du user generated content en même temps في communauté وفي informatif و donc خلقنا لهم بلاصه وين ينجموا هما ils évoluent exactement وعندهم avec les accès exactement وعندهم les privilèges وعندهم une espèce de hiérarchie نذكر انتو كان هكا نبدا نذكرهم الكل هكا تبدا عينيهم مزغله وقت اللي يجيو الولاد نتاع سامسونج يعملوا الديمو نتاع التليفون مازال ما هبطش في المارشي. هذيك الحاجه الثالثه سي كو نحن اون افي فريمون كيك شوز بور كابتي اكزاكتومون مي مش مره برك حتى في سمارت تي في عملناها اكزاكت مش مره برك عملناها بليزيور فوا سي كونسيستنسي معناتها ما عملناش حاجه وقفنا عملنا برشا تي با اون كومباني يعني المايند سيت احنا ديجا من قبل ميم سي كنا نتعاركوا فيه شويه مع الكليون كو سوا في البارتي كوميونيتير يعني كوميونيتي مش تخلقها وطيشها. لو صارت لي اكسبيريونس يعني انا هكا جوست نخص يعني كيما هذاك تي دبليو ا وديما انا قاعد نحكي عليه خاطر فريمون جو سون كو لا مارك واحنا اون بيردو يعني اون مونش غراتويتمون اون لا دوني يعني كانت عندك كوميونيتي كبيره على الاخر جيت عملت هكا طيشت يعني من بعد c'est à mesurer, certes. Bah, tout le bien que tu as fait, peut-être, charge d'une manière un peu négative. على خاطر أكثر حاجة تنجم معناتها تعملها وتكون بينيفيك إنك you sustain معناتها لازم ديما فما حاجة كي sustainable. وميم سي ما يقعدوش ديما عندك les mêmes moyens ولا les mêmes budgets. نحن ذاك الملول on a معناتها on a mis de l'argent. وبعد ما عادش بالحق عندنا برشا زهر خاطر يتبعوا فينا ليبوك بالحق سيتي ان تروك اللي انا معناتها peut-être de mon côté je peinais vraiment beaucoup à avoir ce budget من بعد ولا كاينه une habitude معناتها كي نجيو نعمل l'exercice du budget حاجه ياسر امبورطونت pour les marques ولا الناس اللي يخدموا dans les marques c'est comme الاول il faut vraiment sécuriser ce budget ومن بعد راهو باش يولي une habitude معناتها نذكر في الماركه عندنا exercice semestriel d'allouer des budgets اول حاجه يقول لي وقتها سكوت يقول لي هذاك البيجي تاع موبايل عرفت ركبنا هذا وقتها نجم نحبوا ميم الاول اون في لي بروف علاش اون في نو بروف على خاطر ما قعدتش كان كوميونيتي فيرتوال على خاطر جبناها للريال اي سي تري امبورطون للعباد يفوز الكوميونيتي من الماركه سي لا ريكونيسونس دون لي دو كوتي خاطر سي لا ريكونيسونس تاع الماركه يعني اللي فما عباد يحبوها والو مونتر ومشينا الاخرى هما ريكونيسونس المارك اللي هما دي سبيسياليست يعني جو مو رابيل اون فوا مره عملنا ريونيون افيك لي موبايل ريمينيون les gars يعني ils en savaient plus sur le téléphone que انت حتى التكنيسيان اللي بريزونتي فيه يعني ils avaient des questions hyper pertinentes يعني vraiment يعني يفرطوا لك التليفون vraiment c'était un truc magnifique يعني très exact واللي رونكونتر هذوك اللي عملناهم واللي ميت اب واللي تيست شوف انا يمكن كان نسالهم توا افيك لو ريكول وتقول لهم شنو تتذكروا من الحكايه الكل يقول لك الحاجات اللي نحن حسيناها مش اللي عملناها على خاطر ايزيتي بريفيليجي التليفون يبدا مازال عندنا نحن مازال جاي معناتها في باكو نذكر فما حتى التليفونات قبل من غير حتى شيء مازال فماش ديزاين فما كان الدخلاني كان السوفت وير وهذوك مش نعملوا نعطيهم للناس هذوما نعطيهم للكوميونيتي هذاك كلها تيستي ونحن سيتي بور نو نحكي للماركه معناتها ان فيت سي ان سيت تري امبورطون باش تيستي لي برودوي تاعك باش تعرفوا اسكو معناتها في المارشي هذا باش يعمل سي l'une des manières de tester il faut pas vraiment tester juste à la عباد qui sont bien sûr donc عندنا un retour معناتها مش قاعدين جست معناتها ماكش تاوت باوندي وكاو صحيح سي دي وين وين ان فيت ايزون معناتها الكوميونيتي شافت وين هي باش تربح mais c'est pas des gains qui sont matériels c'est un gain اللي هما ils étaient privilégiés يشوفوا لي برودوي اكثر منه تليفونات واكثر منه واحد سيتي سا سيتي فريمون كلي فريمون كيرينغ فما برشا
aussi. On mangeait super bien, c'était très bien. هي توا بور ليفوليسيون يعني حتى يعني حسيت انا في الكارير نتاعك يعني هذا يمكن نهار نعملوا فيديو عن ديفلوبمون كارير لا عادي واحد يعني كي تعديت من بعد لورانج تي اسي فيديل كوميم في الخدمات نتاعك يعني اسي نقعد لو طون كيل فو لو طون باش تتعلم حاجات effectivement كي تعديت لورانج وتبخي حسب ما نذكر ان توكا الريلاسيون كنا في لا بارتي ار اس او يعني كيف اللي كانت فيها la partie يعني Orange Lab si je me trompe pas. Il y avait ça Developer Center. Developer Center, voilà. Voilà, c'est de ça que je voulais parler. Et les gens بعد qu'elle s'est développée vers la partie start-up ou l'encadrement des start-up. هذيك l'évolution. هذيك شو قلت يعني c'est l'évolution, c'était une évolution يعني. ممكن مع سامسونج معناتها l'état des choses ما كانش يبرمي اكثر انه الكوميونيتي elle évolue dans un sens نتاع باش يوليو plusieurs centres d'intérêt قاعدة تفوكس على un intérêt واحد mais ce qui s'est passé في Orange c'est que la communauté هذايا معناتها y avait matière à ce qu'elle évolue et donc c'est ce qui s'est passé انا مشيت donc en 2014 je pense في 14 15 اخر 2014 ظهر لك La communauté était déjà établie. Donc, j'ai pas eu beaucoup de mal à construire. Mais, فيها برشا جو. En tout cas, معناتها الموجود وقتها était très propice إنه باش تبني عليهم حاجات. والcommunauté اللي في Orange, en fait, c'est une communauté qui est très différente. معناتها ce sont des personnes qui sont majoritairement des étudiants éligiés au Developer Center باش يزيدوا يتعلموا حاجات أخرين اللي هما en fait ما بين l'université وما بين le marché du travail. Donc ils voient vraiment l'utilité نتاع الوقت اللي عاديو فيه خاطر باش تقعد في وسط communauté. C'est très différent, mais exactement. Toujours est-il, mais c'est يعني ligne directrice c'était vraiment autour de la communauté يعني. C'est très important les communautés راهو. Mais يعني أنت اليوم نحب نقص عليك يعني vraiment يعني Orange أنا حسيت à un certain moment que ça soit avec la partie RSE ولا غيرها vraiment elle a mis le point là-dessus. يعني خدمت برشا وانفستيت برشا في البارتي هذيك يعني كوميونيتير هذيك زاد معناتها فينالمون سي اون كيستيون اوسي دو عباد دو ديسيدور معناتها تلقى ساعات مع شكون تنجم ساعات ما تلقاش مع شكون نخدم دونك la conviction peut-être le mindset في Orange c'est de vraiment de capitaliser à la communauté هذيا ou dans un cadre RSE c'est très différent d'un cadre commercial على خاطر في الكادر commercial, la communauté qu'on a construite, finalement, صحيح فيها une dynamique assez sympathique ou relationnelle, etc. Mais on a un objectif commercial derrière. Oui. Il fallait que c'était vraiment au service de بعد كي ترى review تاع téléphone باش تمشي تشري. Voilà. مش تقعد تغزر. Donc il y avait vraiment quelque chose derrière. الحكايه هذه في les réseaux تتبدل شويه. C'est vrai que in fine en fait on est en train de cultiver ce qu'on appelle le brand love etc. Mais l'aspect اللي في les RSE il est beaucoup plus معناتها beaucoup plus doux. بالحق معناتها c'est ça il y a vraiment beaucoup de douceur. Mais il y a des objectifs يعني objectifs موجودين حتى يعني علاش قلت لك كان البدايه مع ديفلوبر سنتر وبعديك يعني l'implémentation تاع اورانج فاب si je me trompe pas يعني d'acquérir يعني مش d'acquérir plutôt d'accompagner les startups à travers le developer center que ça soit pour développer les idées, les logos, les prêts et ainsi de suite pour pouvoir arriver à présenter, pour pouvoir lever, pour pouvoir avoir des contacts à travers le monde pour faire évoluer leurs produits. Il y a plusieurs cas يعني نجم نقولوهم يعني اللي تعداو بالكونسيبت واللي عجبني التو اللي حتى c'est bien. Est-ce que c'est comment l'équipe vous avez gardé en tout cas quel relationnel ما بين العباد اللي في وسط الكوميونيتي يعني les événements اللي موجود وقتها يتعيطوا اللي تعدى قبل تعيطوا تقابلوا يعني ليشانج ديما موجود يعني معناتها في الاخر بالكل معناتها فينالمون l'aspect humain ديما بريفو علاش على خاطر كيما قلت لك العباد ما تذكروش شنو اللي عملت لهم يتذكر شي حس ذاك شنو اللي حس معناتها اذا كان انت انسان عدى معاك 6 اشهر ستاج وفي الاخر معناتها حس روحه في وسط ان انتروتيان دامبوش بيان اكوي على خاطر جوستومون معناتها عمل لي فما هذاك الكل وانت عطيته
عطيته لي زوتي باش هو ولا ستارت اب tu l'as accompagné وصح son premier contrat ولا son premier contrat international. En fait, c'est ça qui est important. C'est les mythes jouissifs, on va dire. Exactement. En fait, هو هذيك هي شنو في الاخر بالكل une communauté اللي باش يعملها اما يبدا هو في وسطها وفي partie de cette communauté والا مش لازم. وانا سمعت بيك حتى خدمتك جديده ابارامون اللي بالكم برشا ناس يبالوا في الكوميونيتي زاد كوميونيتي نوعيه اخرى شويه. في الكوميونيتي اخرى اللي سي اون كوميونيتي كي اكزيست دوبي تري لونتون معناتها الكوميونيتي نتاع les gamers, le gaming, etc. Donc l'une des choses que je fais en ce moment. Mais c'est une communauté très intéressante aussi. Exploité في تونس ولا كيفاش تحس يعني انت تو بالبو يعني تحسها يعني اكسبلوتي مش باغ لي براند يعني هما اسكيلز يعني لك سيت كوميونيتي لا اسكي يعني قاعده تخرج في كونتوني تونيزيان انتريسون اسكو مازال لازم معناتها فينالمون راهو لي مارك ماهمش قاعدين معناتها سيت كوميونيتي اللي ان بو مارجيناليزي خاطرينا كي نشوف هذاك تو نشوف لي كوميونيتي دو جيمنج دون الموند وكيفاش يمشيو لهم دي مارك كيما ديل كيما دوكم رايزر يعني سي افيك دي فورس يعني ما عندناش ديل في تونس ما عندناش عندنا فما ديل ما عندناش معناتها ديل ماهيش ديل نتاع امريكان فهمت ومعناتها نحن في تونس اللي قاعد توا peut-être nourrir un petit peu cette communauté ce sont des startups معناتها خاطر ما عندناش فينا دي كونستركتور توينز بون جو با ايفرتكس ايفرتكس ما نعرفش كان عندهم اورديناتور تونسي وسيبوزي تونسي ما يسمع فيش Ouais, je sais pas, je donne l'information. ما نعرفش مي الجيمنج معناتها مش كاين معناتها فما برشا حاجه اون فيت الجيم معناتها تي بيان سور فما لايف ستايل كامل مش كان عندنا دي اوبيراتور في تونس نجموا يكونوا انتريسي بالجيمنج عندنا جو سي با دي مارك حتى دو اف ام سي جي معناتها ولا دي كلوذينغ ولا اللي هي معناتها ولا دي مارك مش لازم يكونوا دي كونستركتور ما دي ديستريبيوتور. خاطر نغزر يعني بون نغزر على يوتيوب ولا على تويتش ولا غير يا با انورم يعني يا كيلكو زان مي ما فماش اللي يعني لا كونتيتي ايكيفالونت كي نشوف في المغرب باغ اكزومبل يعني هم جوست ا كوتي يعني سون يعني كونتوني يعني تحس اللي فما حاجه كي كومونس راه معناتها لا هذاك اش قلت لك انا خاطر كيف نحس في فما بويونمون قاعد يخلط ان سيغتان مومون كونت اسكو سا فا اكسبلوزي سيت كوميونيتي يعني كيف كي فا سون ابروشي لو بروميير وقت on se rapproche et on essaie de comprendre غير ما on juge يعني دي كيستيون فيلوزوفيك بالحق معناتها سي اون بارتي كيما نحن عملنا من الاول في سامسونج قلت لك راه بالحق عندنا برشا زهر على برشا زهر مي en même temps انا وياك on a réussi à convaincre on avait le pitch qu'il fallait توا peut-être في برشا ماركات في تونس لازم يكون عندهم le pitch qu'il faut pour pitcher la communauté des gamers pour pitcher des créateurs de contenu توا ساعات نحكي مع plusieurs créateurs de ولي تقول لهم créateurs de contenu خاطر انا حتى اليوم يعني البانتور كيما هذا سي دو كونتوني بور موا يعني فيزوال نمس وي مي سي دو كونتوني في الاخر هذوما كلهم يعني مش يلوجوا يعني سي او دولا دي سبونسورين يعني اليوم لي créateurs de contenu لازم ماتريال باش يعمل لك كونتوني على ماركتك على يعني حتى على الكولتور اون جينيرال يعني قالير تلقى مالفيت قاعد يعني مع يعني دي كاع يعني يصور في اللي اسمه في اللي بي دي يعني كوميونيتي كي با ان اوتر تروك كيف يعني مصور على حنا بعض وعلى ليسا والدنيا الكل يعني هك يقول لي كومون جو في برودوير سا يعني فهمت سورتو معناتها قبيلك قلت لك كوميونيتي دارتيست جافي لي بيديست اون تيت اوسي يعني تو لي بيديست كيما سيف الناجي علاش ما ينجح كان البر خاطر هوني ما فماش يعني وحتى كان يخدموهم يعني سي شغل بالواحد وخلاص يعني يطلع خاسر في الاخر يعني en fait on n'a pas معناتها في تونس je pense qu'on n'a pas encore la formule نتاع un créatif اللي هو يكون peut-être indépendant ولا entrepreneur على خاطر ما عندناش زاده derrière ماناش فاهمين فريمون سيت بارتي لا وما عندناش فينالمون راه صار لنا في تونس الكل سي جوست كيستيون دو كولتور مازلنا كسوا في البوليتيك في اي حاجه en fait on n'a pas encore la culture على خاطر البر يا سكون ابل دي اجون دارتيست وي
Et mon premier boulot, j'étais en stage chez un agent d'artiste, un agent d'illustrateur, c'était spécifiquement Fibélis. Voilà, à l'époque, donc il y avait cette culture, il y a un agent, il encadrait le travail commercial et un peu créatif, faire le métier, pour qu'on réussisse la sauce, exploiter كما تقول انت ما j'aime pas le terme juste utiliser شويه معناتها elle peut-être avoir une expérience ما بين des créatifs et des marques ولا des هو راه سي ان جوست اكيليبر من بعد تو pour essayer de finaliser تو يعني خرجنا مش ما خرجناش احنا الموضوع كله مواضيع مي يا ان اكيليبر تو يعني يا بليزيور تو كي تشوف مثلا كيما سيد يعني les collaborations اللي عملهم avec des marques comme Vuitton ça c'est tu vois c'est valorisant pour la marque c'est valorisant pour le créateur de contenu يعني في الاخر c'est un créateur de contenu يحب يسمي روحه whatever قاعد يعمل du contenu visuel اللي انا نشوفه يعجبني وين ماتير و je me référence à lui فهمتني donc c'est هكا l'équilibre هذاك احنا والله ما نعرفش مع شكون نحكي فيها وقتها باش نعاودها داير فما on a cette culture encore حتى ما بين هذوما relation fail يعني شو معناها fail dans le sens اللي يعني كل واحد يحب يجبد ماكسيموم من الاخر même si les artistes ما عندهمش هكا يعني هو يحب يفي son truc comme il veut juste comme il veut pour passer son message نتذكر وقتها مرة encore une fois يعني c'est des choses qui reviennent à chaque fois نتذكر وقتها أرمادا بيزيرتا باش يطلعوا معايا في واحد سبونسوريزي par une marque lambda جاني مالك ديديكاس مالك خميري داير خلي نعرفش كي الناس تقول كلمه زيد حاجه خلي كان ما جاش تين الفلوس والله لا نطلع يعني الى سو بزوان لازم ما عادش يطلع على خاطر الفلوس لازم يطلع خاطر فما اونتونت ما بين الزوز بور انت تعمل هكا ما تخليني زاد انا جو رياجي افيك مونا وما تزيدش يعني tu m'utilises pas tu m'exploites pas c'est ça l'idée c'est هكا l'équilibre ما بين الزوز اللي effectivement تو مازال عندنا اترافير حتى العباد اللي تخدم كوك سوا ديما مازال عندنا ديك المسمار في حيط والدار والحكايه سي ان بو كومبليكي خلينا في موضوعنا اللي نحكيو فيه وبور كلوتوري سيت انترفيو ولا نسميوها اللي نحبوا احنا استنطاق What is the best practices يعني pour créer يعني أنا مش نحكيو كان ديجيتال راه نحكيو يعني vraiment هكا ليميت مينستريم يعني شنو هما لي best practices ولا لي دوز نتاع اش لازمك تعمل pour créer une bonne communauté يعني dans le sens une communauté كيما لازمها تكون comment la gérer la faire يعني اللي نحكيو عليها يعني consistency والحكاية هذه هو انا راه قبيله قلت انه فات يزيدهم لما تاع لي ريسيت فينالمون اول حاجه لازم يكون فما ان انتيري كومان للكوميونيتي هذايا وزاد كيف عاودت قلت من بعد انتيري كومان للماركه دو فوالا دونك ثاني حاجه il faut qu'il y ait finalement donc الاولى سي لانتيري دي دو كوتي يعني الريلاسيون وين اللي نحكيو عليها الثانيه لازم نعطيو للكوميونيتي هذايا لو موان سيكسبريمي voilà le moyen de faire des choses de créer اللي نستناو فيها باش تعملوا mais il faut donner les moyens مش خلو اعمل وتمشي ترقد على روحك هذيك ما عملنا حتى شيء ثالث حاجه اللي لازم يكون ان travail qui est en même temps constant mais évolutif l'évolution est très importante l'évolution est très importante pour ne pas tomber dans la redondance ou المونوتوني بتاع كل مره نفس الحكايه لازم يعني فريمون كو سا ايفولو اي حاجه في الدنيا دي يفو كان ايفولو ما لازمش تقعد في خاطر نو با شونجي ولا سي معناتها كل حاجه تضحك دونك في الدنيا من الاخر كل شيء كيف تبدا بيبي لازمك توفى ادولت اكزاكتومون ولا بوتيتر رابع حاجه سي بلوتو si je peux me permettre un petit conseil c'est d'avoir une ouverture d'esprit وماهيش une ouverture d'esprit sincère معناتها فهم برشا ناس توا حاولوا باش يعملوا حاجات مع خاطر يتبعوا في دي توندونس انا je vous invite juste à être curieux معناتها quel qu'il soit معناتها juste un peu de curiosité باش نمشيو نلوجوا ونمشيو نشوفوا من غير دي barrières de jugement باش ما نتيحوش في الحكايه نتاع الاكسبلوطاسيون باش تبدا بالحق معناتها حاجه كي بازي sur l'intérêt mutuel et la compréhension mutuelle etc. Donc il faut co-construire des communautés. Magnifique.
Merci beaucoup ذكرى. عايش C'était un super plaisir comme d'hab. مشي نعمل قهوه قداش قعدنا أشرف؟ قداش قاعد 27 minutes. Ça va. À 10 minutes, à 10 minutes annoncées, ça va. On a juste fait 3 fois ça. سافا نجم نحب برشا حاجات كيما التيك اويز مانيش نعيو حتى شيء. Merci encore une fois. écoute avec plaisir À une prochaine fois dans un autre cadre, peut-être, on ne sait pas. انا نفرح وقت تعيط لازم نجي Magnifique. عايش Merci, merci H.